السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ يا رب تكونوا بألف خير. فيديو جديد النهاردة مع بعض. نبدأ الفيديو بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد وتنفك بها الكرب وتقضى بها الحوائج. اللهم آمين يا رب العالمين. نهاركم زي العسل. اول حاجه هعملها معاكم هي القهوه. طبعا انا صاحيه من بدري بس ما كنتش عايزه افطر. وطبعا انا من عشاق القهوه. للناس اللي ما تعرفش انا بحب القهوه جدا جدا، بس مش بشربها اول ما بصحى من النوم. المهم عملت كده القهوه، وكان في كام قطعه كيك كده في التلاجة، فقلت اريحهم وفطرت الحمد لله والشكر لله. وبعدين بقى قلت اقوم اشوف اللي ورايا. طبعا مسكت كده النوت بتاعتي، وبدأت ان انا اكتب كل التفاصيل اللي انا عايزة اعملها في اليوم ده. بجد يا بنات الخطوة دي بتفرق جدا جدا، خصوصا لو انت بتنسي. انا من الناس اللي بنسى جدا، فلازم بسجل كل اللي انا عايزه اعمله في اليوم، حتى لو مكالمه تليفون بصراحه بتفكرني. لان كل شويه طبعا ببص في النوت اشوف انا يعني عملت ايه ولسه باقيلي ايه وكده. طبعا كل يوم بيبقى محتاج شغل ومحتاج ترتيب ومحتاج حاجات كتير قوي قوي. ربنا يا رب يدينا الصحه والعافيه ويرزقنا صحه جديده يا رب كل يوم، اللهم امين يا رب العالمين. دخلت بقى على الأوضة دي، ظبطتها كده وفرشت ملاية نظيفة، وبعدين لمعت كمان الخشب بفوطة الخشب. عايزة اقول لكم يا بنات تحفة جدا جدا للناس اللي هي بتقلق ان هي تشتريها. عايزة اقول لكم جميلة بجد. والاحلى والاحلى بقى الفوطة بتاعة الازاز، عايزة اقول لكم في منتهى الجمال، وبصراحة فلوسها حلال يعني ما شاء الله، جميلة قوي قوي. وكمان من الحاجات اللي بتسهل حتى ولو سعرها غالي شوية، بس لو جينا نقارن بقى أسعار المنظفات اللي هي مثلا ملمع الخشب وملمع الزجاج والحاجات دي، الحاجات دي النهاردة أسعارها بقت عالية قوي. فخصوصا يعني لما يكون نوع كويس ونوع نظيف. فالفوط دي بصراحة يعني لما تيجي تقارنيها، لا هي مبلغ بتدفعيه مرة واحدة بس بيريحك لفترة طويلة قدام. يعني انا قبل كده كان عندي الفيوط دي قعدت معايا 3 سنين ونص. ف يعني عايزه اقول لكم ان هي كويسه جدا جدا. ولو جينا نقارن حقها بفلوس يعني المنظفات وكده، لا طبعا هي اوفر وانضف وكل حاجه. المهم في اليوم ده كنت هعمل غدا سمك بوري مشوي. فكان عندي في الفريزر طلعته يعني من اول ما صحيت. طبعا الجو حر والحاجات دي بتفك بسرعة، فنقعته بقى في مية، وبعدين جيت بقى اغسله في الحوض زي ما انتم شايفين كده. طبعا غسلته كويس قوي وصفيته. طبعا انا كنت نقعاه بملح ودقيق وليمون، بس انا مش بنقع بحاجه اكتر من كده. الا لو عندي بقى شويه جنزبيل بحط كمان شويه، نص معلقه كده ولا حاجه على ميه النقع. ما شاء الله اللهم بارك، يعني الحاجه بتبقى ريحتها فله كده. حطيته بقى في المصفى دي يتصفى كويس قوي. وبعدين هقول لكم هعمل ايه دلوقتي. طبعا نظفت مكاني ونظفت مكان السمك كويس برضو علشان الزفاره وكده. سبته يتصفى كويس خالص خالص، ودي اهم خطوة في الموضوع كله، علشان لو السمك شايل مية هيبقى زفر جدا جدا معاكي. السمك ده كان حجمه وسط، ما كانش بوري كبير. بس عايزة اقول لكم انه احلى واطعم من البوري الكبير. يعني تحس النساير بتاعته جميلة كده ما شاء الله اللهم بارك، وطعمها تحفة. جبت بقى مفرش السفرة هنا. طبعا انا قلت لكم ان انا بتبل اي حاجه بالطريقه دي، اللي هو بلم المفرش في الاخر. الرخامه بتفضل عندي نظيفه وزي الفل، وبصراحه بتسهل عليا. والمفارش دي برضو سعرها الى حد ما مش عالي، يعني سعرها عادي. فبصراحه جميلة ومش بستغنى عنها ابدا. الردة دي ردة عادية خالص خالص. وجبت الصاج بتاعي، وبدأت ان انا ارش كده رشة من الردة فيه. وهنا كنت بغلف السمك بالردة زي ما انتم شايفين كده، لا اكتر ولا اقل. الردة عادية خالص من غير ملح ولا اي حاجة خالص. ومش شرط على فكرة ان سمك يتشوي معاكي في فرن مثلا غاز او فرن كبير او كده، لا في فرن البوتاجاز عادي خالص. طلع زي الفل ما شاء الله
اللهم بارك. ولو بتخافي ان الفرن بتاعك ياخد ريحة السمك والحاجات دي، في الاخر خالص قومي جايه حاطه عندك مثلا قشر برتقان، حطي شويه كده في طبق والفرن سخن، او قشر ليمون، اي حاجه في الفرن، او شويه قرفه. الحاجات دي بقى اما تبقى يعني في الفرن دافي وكده، هتبدا ان هي ايه تطلع الزيوت العطريه بتاعتها، وما شاء الله اللهم بارك، يعني الفرن هيبقى ريحته حلوه قوي. هنا كان السمك طلعته من الفرن، وكان يعني سخن، ما كانش بارد قوي، يعني لو كان دافئ اعرف امسكه بايدي. ففي الوقت ده كنت جهزت التتبيله بتاعته، اللي هو ايه بقى: فصين توم، وبصلايه صغيره، وطماطم، وفلفل، وفلفل احمر، وطبعا التوابل اللي انت بتحبيها كلها حطيها، بس معروف ان السمك كمون وملح. عايزه تحطي فلفل اسمر حطي، انا حطيت 7 بهارات، ما حطيتش فلفل اسمر. وضربتهم في الخلاط، وطبعا ليمون، ومعلقه واحده خل. وبعدين حطيتهم في الطبق اللي انتوا شايفينه ده. وهنا كنت بنزل بقى ايه السمك كده في التتبيله دي، وبشيله على طول. هو السمك المشوي بصراحة حلو وكل حاجة، بس انا ما كانش عندي فويل ان انا افرشه في الارضية بتاعة الصاج. اصعب حاجة في الموضوع بقى اللي هو تنظيف الصاج ده، بصراحة كان متعب قوي. كان لازق فيه بقى رده وكده، فهو ده المتعب في الموضوع كله. وده بقى كان شكل غدانا، اللهم بارك، كان زي العسل. عملت طبق سلطة حلوة قوي، وعملت الرز ابيض، وكان في سمكية كده علشان حد من الولاد ما بيحبش المشوي، فكنت عاملاها في طاجن كده، وقطعت تحتها بطاطس وخضار، ودخلتها على الفرن مع الاسواق، فاستوت معايا على طول، وما شاء الله كان برضو طعمه حلو قوي قوي. بس انا برضو مش بحب السمك اللي هو يكون معاه بطاطس او كده. طبعا الاكل اذواق، والاكل راحات، واحنا بنعمل اللي علينا. ربنا يا رب يهديهم ويبارك فيهم ويصلح حالهم يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. وطبعا بعد الغداء شربنا شاي بنعناع ده اكيد، وبعدين بقى قلت اقوم ادخل على المطبخ. يوم السمك ده بحس ان الدنيا كلها زفارة، يعني ريحة الزفارة بحس ان هي داخلة الاوض كمان. رغم ان والله يعني بتكون عادية ومفيش اي ريحة ولا اي حاجة، بس لا، هو بقى ايه يعني وسواس عندي كده. فقمت بقى قلت اقوم اشطب المطبخ، وكانت الدنيا نظيفة وزي الفل. فقلت بقى ايه اولع بخور علشان ايه احس باحساس النظافة كده. وكمان كان عندي معطر اللي هو بريحة النظافة. بدأت برضو ان انا ايه المع كده برضو السيراميك واللي بره وكده، علشان ايه احس بنظافة كده، واحس ايه بهدوء في الجو كده، والروايح اللي انا عمالة اشمها دي. بس الحمد لله والشكر لله خلصت. وكمان عملت بقى فشار في اخر اليوم وكيك للولاد